وين السيد رئيس الجمهورية تكلم مباشرة وقال، وسمعتوها كل في التلفزة في la SAFEX، وين تكلم وقال صيدال كسروها، صيدال حطموها، صيدال اللي كانت تغطي 45% من السوق الوطني ولا تغطي 4%. Il a été généreux، ماهيش 4%، تقريبا 2% حاليا. لهذا لح من جميع العمال وبالاخص اطارات مجمع صيدال في المركزية، الوقت حان باش تكون فيه إصلاح وتجديد تسيير في المجمع. قلتها لكم عدة مرات، المجمع هذا لازم يكون هو قاطرة صناعة الأدوية في البلاد. ما لازمش نبقاو اتكال إلا على المخابر الأجنبية وعلى بعض المخابر مهما كانوا وطنيين، ولكن من وراهم مخابر أجنبية. لازم مجمع صيدال يعاود ياخذ المرتبة نتاعو اللي كانت، وكلكم تعرفوا 2008 في مرتبة يحسد عليها. Et j'ai toujours donné comme exemple, en 2008, il y a eu un classement mondial des génériqueurs، مؤسسات اللي تنتج الأدوية الجنيسة. الصيدال كانت في المرتبة الثالثة عالميا. وتيفا اللي تعرفوها كل المخبر الإسرائيلي الصهيوني كان في المرتبة 80. صيدال عندما ناضت الحملة تاع تقصيرها ونحاوها تقريبا، محاوها من السوق الجزائري، تيفا pour ne pas lui faire la publicité اليوم numéro 1 mondial du générique. شوف المشكل كيفاش، يعني كسرنا مجمع اللي كان في مرتبة يحسد عليها في ميدان الأدوية. كانت قائمة الأدوية وكلكم تعرفوا 350 ولا 380 أدوية، اليوم راكم تخدموا حوالي 60-70 دواء. ولكن إذا تحبوا تفرضوا الوجود تاعكم لازم الضعف تاعكم يروح، لأن بالضعف تاعكم رايحين تتمحاو وما تصيبوا غير عينيكم باش تبكيو. اليوم الفشل ماهوش مسموح. Et là, je m'adresse spécialement au top management تاعكم. Actuellement, à part une ou deux personnes, إطار مركزي ولا زوج، باقي كل je m'excuse طيشي عليك برا. Je vous ai donné des instructions plusieurs fois باش تنحي فلان وفلان وفلان. قاعدين تتلاعبوا، ما تنحيهمش كي تروحي معاهم. يعني je préfère être صريح معكم. On n'a pas de temps à perdre. توجيهات السيد رئيس الجمهورية باينين، وما كانش نهار وين ما نتلاقاش معاه وما يسقسينيش على صيدال. Donc تحذير وبين. التوصيات الأخرى اللي حبيت نعطيها لكم السيد رئيس المدير العام لمجمع صيدال، rapidement واش طلبنا منكم تنظيم جديد، واش طلبنا منكم la nouvelle grille de salaire. Il y a trop d'injustice عندكم في البلاد. Il y a trop d'injustice, et vous le savez. ما بين مدير مركزي وعامل في ال magasin كيما هنا، يعني احشموا شوية. C'est grave ce qui s'est passé. C'est pas de votre faute. Vous avez hérité de quelque chose. Le responsable qui était là en 2012 paiera un jour. Donc, je vous invite à faire passer rapidement أمام مجلس الإدارة devant le conseil d'administration la nouvelle organisation, la nouvelle grille de salaire avec application fin mars. Ne créez pas d'injustice par d'autres injustices. Faites très attention. Donc, هذا ما حبيت نوصيكم. Madame, donc je veux des résultats clairs, précis. Madame l'inspectrice générale يتبع فيك ب la loupe. رايحة درك doubler la loupe, راح دير microscope. Donc faites très attention, il faut aller très vite. هذه واحدة. ثانيا التوزيع تاع الأدوية نتاعكم ماهوش équitable sur tout le territoire national. Deuxièmement, et je vous l'ai dit, les produits d'oncologie sont destinés aux hôpitaux publics. Les cliniques privées n'ont pas besoin de vous. الدولة راهي استوردت في الأدوية و à travers vous بعض الأدوية ذات السرطان هذه متوجهة للمستشفيات، ماشي متوجهة les cliniques privées. وهذاك اللي دارها أو هنا موجود حسابه يجي من بعد. J'ai donné des instructions, قال pas de clinique privée, نسمع باللي des cliniques privées continuent à recevoir des produits d'oncologie, c'est une faute très grave. Madame l'inspectrice, على بالك qu'est-ce qu'il faut faire. Arrêtez. Vous croyez que le directeur d'une clinique privée محتاجكم انتوما؟ أنا على بالي comment ça se passe. بالك madame Akassem, vous ne le savez pas. الناس ils passent la clinique privée alors que الناس في les services d'oncologie des hôpitaux privés يتسناو في الدواء. روحوا حوسوا، كاين rupture de médicaments, certains médicaments d'oncologie في les hôpitaux publics. روحوا شوفوا في clinique privée لا كاش ما كان rupture. منين راه يجي الدواء هذا؟ Pourtant il n'importe pas, il n'achète pas. منين يجي؟ هذه ثانية أنا طلقنا في une enquête là-dessus parce que الدواء يخرج من les hôpitaux. الجماعة ما يحشموش مازال، يعني يعجز الواحد pour qualifier ça. وزدتوا نتوما البحر تزيدوا له في الماء. قلت لكم il faut plus vendre aux cliniques privées. L'hôpital public passe avant parce que c'est les deniers publics et c'est l'argent du trésor. علاش تبيعوا نتوما؟ محتاجكم. Donc j'ai des raisons pour me poser des questions. علاش clinique privée في قسنطينة تدوا لها انتوما واش دخلكم؟ Clinique الازهر تديو لها واش دخلكم انتوما فيها؟ احشموا شويه. Voilà. Donc le programme est précis. Production, distribution, grille des salaires, organisation. Fin mars نتحاسبوا. السلام عليكم. لا هذاك شيء اخر، ماهوش على بالك باللي مجمع صيدال عنده بعض الادويه اللي متوجهه لمرضى السرطان، وهذوك الادويه متخصصه للمستشفيات عموميه، les hôpitaux publics. صار فيها لعبه والناس اللي قاموا بهذه تعاقبوا. الادويه اللي كانت مخصصه للمستشفيات العموميه صبناها في بعض les cliniques privées. في نفس الوقت فيه ندره في بعض الادويه، ماهوش كل ندره في المستشفيات، و les cliniques privées عندهم، يعني شي عجب. وحوسنا كيفاش جابوهم وشحال خلصوهم. كاين عدة طرق نكشف عليها نهار من الايام، عدة طرق كيفاش هاد les cliniques privées يجوهم هاد الادويه تاع السرطان، نكشفوا عليها نهار.